قالت مش عجبتني هاي السياره، ردت اسلبها. شفت مزات اثنين على، قلت لها ليش المفتاح مال السياره؟ اريد ابوقها. كان اقتل صاحبتها، قلت لها يلا ما تخافين، قالت انطيك السيارة بس بشرط ارقص لي. فعلا قمت ارقص لها هنا، انا اسوي لها المعزوفه. قلت لها يلا بعد ما ارقص لك انا تعطيني السيارة لا اقتلك. وفجاة انفجرت السيارة وحولتني الى بقره. طلعت هاي البنية فضائيه، ولك شلون انا تحولت الى بقره؟ وحاولت اروح اعبر الشارع حتى ما اندعم. شلون هنا السيارات واحدة اول واحده، زين ما ضربني. تحولت انطلقت، ردت اروح ذاك ال side حتى افلت منك، لكن اجى هذا بالجيب وفلشني. لك شلون سالفه؟ خل اروح ذاك ال side، لكن ابو اللوري دعمني. يا ابوي شلون صارت علي لعنه كلش قويه. اخ، هاي ضربه ثالثه، صارت علي لعنه كلش قويه. شلون اتخلص من عندها؟ قلت ماكو غير انه ابوق هاي السياره. فعلا خمطت هاي السيارة مال البنات، لكن ما اعرف شلون ادوس brake. فجاة وقعت هنا، ضربت راسي بالصخره. اجت هاي المزرعه، شفت بالقانون، قلت له عم والله عليك ساعدني، اريد اشتغل عندك بس رجعني ولد. قال امشي من هنا لا ادفرك. قلت له انا هاي اريد اشتغل، وفعلا هنا انا طلعت له C4، قلت لك انت تضربني، وفلشته. انتظر الجزء الثاني صار وياي بهاي المزرعه.